إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم من جديد على قناة أيمن كمونة في فيديو جديد. والنهاردة يا جماعة بإذن الله أنا جايب لكم تطبيقين لرفع صوت الهاتف. كان الطلب مني من أحد المشتركين في القناة إن هو تليفونه الصوت بتاعه واطي شوية، فهو اشتغل عليه من الإعدادات وبرضك نفس الحكاية الصوت واطي، فطلب ان هو يعني ان احنا نجيب اي تطبيق يكون كويس لرفع الصوت. فالنهارده باذن الله انا جايب له تطبيقين، تطبيق مدفوع وتطبيق مجاني. وطبعا التطبيقين هتلاقوا رابط تحميلهم اسفل الفيديو في الوصف يا جماعه، وهتحملوهم وباذن الله الاتنين هيشتغلوا معاه كويس. بس انا للامانه برجح له اللي هو المجاني. طيب نخش كده على التطبيقات ونعمل لها اختبار عشان نعرف انهي الاحسن فيهم. يمكن التطبيق البرو المدفوع يكون هيشتغل عندكم او عنده على تليفوناتكم بكل سهولة ويكون احسن، ممكن ما اشتغلش عندنا. وانما التطبيق اللي هو المجاني اللي هو ده هيشتغل على كل التليفونات كويس، وده التطبيق اللي هو المدفوع. طيب نشغل اي موسيقى بقى عشان خاطر نعرف الصوت هيبقى ايه معانا عامل ازاي يعني. طيب نخش كده بسم الله الرحمن الرحيم. نجيب اي حاجة، بس نجيب اي حاجة من غير حقوق طبع ونشر عشان ما يبقاش فيه اي مشكلة معانا. هنجرب كده التطبيق الاول. طبعا انا الصوت بتاعي مش هيطلع يا جماعة، فبإذن الله هخلي التطبيق هو طبعا اللي هيبقى فيه الاختبار، واول ما نخلص اختبار لكل تطبيق هنتكلم. طيب نبتدي كده مع بعض. هشغل الأغنية أو الموسيقى. دلوقتي أنا هختبر التطبيق اللي هو البرو المدفوع، اللي هو التطبيق ده أهو يا جماعة. ده انا شايف ان التطبيق ما اضافش اي حاجة، هو الصوت مفيش اي حاجة حصلت. طيب نجرب بقى التطبيق اللي هو المجاني، اللي هو التطبيق اللي جنبه. التطبيق ده هنجربه ونشوف الصوت هيعمل معانا ازاي. طيب زي ما انتوا شفتوا كده يا جماعة، في طبعا فرق كبير في الصوت، بيعلى معانا الصوت اكتر من المعتاد. طيب احنا دلوقتي لو عملنا كده هنلاقي ان عندنا النسبة اللي هو مديها لنا 60%. طيب احنا لو دخلنا على الاعدادات وجينا عند اخر خانة هنلاقي ان هو واقف معانا عند 60%. فاحنا هنخليها مثلا وليكن 80%، مثلا 100%،
اهي بقت عند 100%. هنرجع تاني كده، هنرجع لصفر ونشغل تاني ونسمع الصوت هيبقى عامل ازاي. زي ما انتوا شفتوا كده يا جماعة الصوت بيعلى جدا جدا. طبعا احنا مش هنخليه عند 100% ولا حاجة، كل اللي احنا هنعمله مثلا هنخليه عند 70%، هيبقى كويس اوي معانا 70%. طبعا انتوا عارفين يا جماعة ان احنا لو حبينا نزود الصوت بيزيد، بيبان طبعا معانا على الشاشة كده، ولو حبينا ننقص او بنزود كده، ولو حبينا ننقص كده. طبعا احنا ما عملناش اي حاجة، كان شغلنا كله على التطبيق. يبقى التطبيق دون اللي هو اللي معانا ده هو التطبيق الاحسن من التطبيق التاني. التطبيق المجاني احسن فعلا يا جماعة من التطبيق المدفوع. وزي ما قلت لكم برضو يا جماعة رابط تحميل التطبيقين هيبقوا موجودين تحت معانا تحت الفيديو في الوصف، هتخش عليهم وتحملهم على طول. ده كان اختبار بسيط للتطبيقين، واتمنى طبعا كل واحد جرب ده وجرب ده وشوف انهي اللي هيشتغل عندك احسن. ممكن البرو اللي هو المدفوع يشتغل احسن عندك على جهازك، ما اشتغلش عندي على الجهاز، وممكن التاني ده باذن الله انا متاكد اللي هو المجاني ان هو هيشتغل على كل الاجهزه. طيب انا بس عايز اوريكم ان التطبيق ده اللي احنا منزلينه ده سعره كام اهو. هنعمل الغاء تثبيت اهو يا جماعه، تمنه $1. انا عشان جوجل بلاي عندي بامريكي فمديني $1 زي ما انتم شايفين. طبعا مسحناه. هو التطبيق ده مش شغال عندي، يعني التطبيق اللي هو البرو ده مش شغال، بس انا هسيب لكم رابط تحميله برضو اسفل الفيديو. وده التطبيق المجاني ده، التطبيق ده اللي كويس جدا يا جماعه، ده اللي شغال واشتغل معايا كويس بامانه. يعني انت كل اللي هتعمله هترفع كده مرة او ترجع تاني كده مرة تانية او مرة تالتة لحد ما يجيب معاك الصوت اللي احنا سمعناه مع بعض في الفيديو. طبعا في طرق تاني من جوه الهاتف بس بتبقاش مجزية يعني او مجدية، بتبقى كل طبعا الشغل انت مثلا بتعلي وبتوطي من هنا، فده بيبقى اخر الهاتف عندك بيبقى من هنا. ان هو التطبيق ده ما بيبقاش الا ان هو يعني بيديك ايكولايزر اعلى شوية او صوت اعلى شوية. اتمنى الفيديو يكون عجبكم، اتمنى التطبيق يكون هيأدي الغرض ولو يعني حاجة بسيطة، لان الموضوع ده بيبقى احيانا صعب بالتطبيقات. فعلا انا جربت من ساعة ما اتطلب مني الموضوع ده، جربت يجي 10 تطبيقات مدفوعة، وال10 تطبيقات ما ادونيش اي حاجة. هو التطبيق اللي قدام حضراتكم ده هو اللي اداني السنة او التعلية اللي انتوا سمعتوها في الفيديو. ف يعني طبعا هتلاقوا رابط تحميله اسفل الفيديو، برضو شغلوه هيشتغل معاكم كويس وهيبقى 100 ما فيهوش اي مشكلة. اي حد ليه طلب يا جماعة، اي حد ليه استفسار او حل المشكلة، يا ريت يكتب لنا في التعليقات واحنا باذن الله هنلبي طلباتكم، وباذن الله هنعمل لكم عليها فيديوهات. واتمنى لايك للفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد على قناتكم قناة ايمن كمونة. ودمتم بصحة وبخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.